الزواق، اش عندك اليوم؟ خويا، عندي واحد البلاصة نقية نضربو plaque miroir. باش تضربوا؟ miroir. شي حاجة مزيانه. إيه، حاجة originale. غطلعوا ناضي ان شاء الله. ان شاء الله، وعم يشوف. ونعولوا عليك اخويا. صافي اخويا، الله يسخر. باقي هي هي ان شاء الله. سير، الله يسخر اخويا. السلام عليكم، ها هو ال plafond، اللهم بارك، تبارك الله، اللهم بارك. الخدمة الله يبارك، راه الدق والسكات. الله يبارك اخويا، عارفين حنايا شجاعة حنايا. ودور علينا اخويا نوريوك ليا الخدمة كي دايره، ما كاين لا تجباد لا والو، حنا ما كنجبدوش. كاين لا طوندي لا والو. كي طونداج دروندي. اللهم بارك. شي كلمة خويا امين؟ اللي بغى شي حاجة مرحبا، تواصل معنا المحل. المحل ها هو page design مسلم مع النمره. شي كلمة خويا طه؟ كما قال لك، اللي بغانا مرحبا. معكم السيد زواق. اللهم بارك، الله يسر. ومن المولى. لا يعرفه. اللهم بارك. سير زواق، ورينا الخدمة ديالك. ها انتم شوفوا ال plafond كيفاش طلع، شوف. صباغه، اللهم بارك. سير، الله يسخر الامور. قول شي كلمة الزواق. وكما قال لك، اللي تاني حطو ينزل.